مشات من المغرب، ولكن واحد الخبر بدا كيروج في الصحف، وهو قطر كيقول بان قطر مستعدة انها تدخل كوسيط بين المغرب والجزائر والبوليزاريو. بغيت نناقش معك هذه المسالة ونعطيك جوج الاشارات. الاشارة الاولى ان قطر هنا كتعامل مع المغرب بحال السودان، باش نكونوا واضحين. هذه خطيرة جدا هذا الشيء اللي كيروج، لان جميع القضايا اللي دخلت فيهم قطر كوسيط وقع فيهم العملية ديال الانفصال. هذه المسالة الاولى. المسالة الثانية كيبان بانه كاينه علاقات كبيرة بين قطر والجزائر، ولما كانت كتناقش على الجزيرة هو نقاش على المنتجين الاعلاميين الجزائريين داخل الجزيرة. هنا كاين الخيار الثاني، هذه الطريقة ديال التعامل ديال المغرب مع قطر، بمعنى الطريقة ديال التعامل. واش كيبان لك بان هذه العلاقات خصها تبقى، او انه كاين البعض اللي كيقول ان الخيار هو ان هذه العلاقات المغرب ما كيستافدش من قطر نهائيا، وانه خصو يقطع العلاقات الدبلوماسية، لان هذا استعمال ديال واحد القناة بالاعتداء على السيادة ديال المغرب. معنى هذا لان حتى في القانون الدولي انك تستعمل قناة باش كتمس بالسياده ديال المغرب. الاستاذ.